هذا سائل يقول البعض من الناس أن من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله لا يكفر أبدا ولو فعل ما فعل، فماذا صحة هذا القول؟ وما الفرق بين الشرك والكفر؟ أم هما بمعنى واحد؟ إذا أتى بالتوحيد والشهادة أن محمد رسول الله عليه عن إيمان وصدق وعملا بذلك هذا موحد. فإذا أتى بما يكفره كفر، إذا دعا غير الله أو استغاث بغير الله من الأموات أو الأصنام أو الملائكة أو الشجر أو الحجر أو الجن كفر ولو قال لا إله إلا الله. فالمنافقون يقول لا إله إلا الله وهم في الدرك الأسفل من النار لأنهم لم يعملوا بها، قالوها ولم يعملوا بمعناها، فلا بد يقولها ويعمل معناها، يوحد الله ويخص الله بالعبادة ولا يشرك به أحدا ويؤدي ما وجب الله ويدع ما حرم الله، وإلا فهو متوحد. إذا أتى بالتوحيد ثم ترك الصلاة كفر، أو ترك الزكاة أتى منكرا عظيم، أو ترك صيام رمضان أتى منكرا عظيم، أو ترك حج مع الاستطاعة أتى منكرا عظيم، أو زنى أو سرق أو عق والديه أو أكل الربا، هذه منكرات تنقص إسلامه تنقص إيمانه تضعف إيمانه، فعليه التوبة إلى الله من ذلك. فالمقصود أن المجيء بالتوحيد والشهادة أنه رسول الله هذا يدخله في الإسلام إذا آمن بذلك صادقا لا منافقا دخل في الإسلام. وعليه مع هذا أن يتجنب المحرمات من الربا والزنا والسرقة والغيبة والنميمة والعقوق وغيرها من معاصي الله، وعليه يؤدي الفرائض من الصلاة والزكاة والصوم والحج، وإذا لم يفعل هذا صار إيمانه ناقصا وتوحيده ناقصا. وقد يكفر إذا أتى مكفرا بأن سب الدين أو سجد لغير الله أو ترك الصلاة أو استحل ما حرم الله، قال الزنا حلال أو الخمر حلال أو ترك الزكاة جائز تركها هي بواجبة أو صوم رمضان هو بواجب، يكفر بذلك. لكن يبين له، يجب على أهل العلم أن يبينوا له إذا كان عنده جهل.